أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة. وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. إني أراك وقومك في ضلال مبين. لا إله إلا الله. الله. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض. لا إله إلا الله. ما شاء الله. ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. سبحان الله.
فلما أفل قال ما أحب فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي قال هذا ربي فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. لا إله إلا الله. فلما الشمس بازغة قال هذا ربي
قال هذا ربي هذا أكبر. الله. قال يا قوم إني بريء مما تشركون. لا إله إلا الله. لا شك بارك الله فيك. صوتك ما شاء الله ما شاء الله. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. ما شاء الله ما شاء الله. وما أنا من المشركين وحاجه بارك الله فيك. ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا. لا إله إلا الله. وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح. ومن صلح من آبائهم وذرياتهم. ما شاء الله. ومن آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات. ومن تق السيئات